أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يزال الحديث جاريا عن الحروب التي دارت في عهد سيدنا أبي بكر رضي الله عنه. سوف أذكر في هذا السياق اليوم بعض التفاصيل عن فتح دمشق الذي كان في العام 13 من الهجرة، وكانت هذه آخر المعارك في عهد سيدنا أبي بكر. ورد عن دمشق وتاريخها أنها كانت عاصمة بلاد الشام ومدينة تاريخية. في البداية كانت مركزا كبيرا لعبادة الأوثان، ولكن لما جاءت المسيحية جعل معبدها الوثني كنيسة. كانت دمشق مركزا تجاريا هاما، وكان يسكنها العرب أيضا، وكانت قوافل المسلمين التجارية تفد إليها، ولذلك كانوا يعرفونها. وكانت دمشق مدينة محصنة بسور، وكانت تمتاز بالمنعة والحماية. كان يحيطها سور مبني من الحجارة الكبيرة ارتفاعه 6 أمتار، وجعلت فيه الأبواب بمنتهى الإحكام. وكان عرض السور 3 أمتار، وكانت أبوابه تغلق بإحكام فائق. وكان يحيط بالسور خندق عميق عرضه 3 أمتار، وكان دائما ملآنا بمياه النهر. وهكذا كانت دمشق محصنة منيعة لم يكن من السهل اقتحامها. لما أرسل سيدنا أبو بكر جيوشا عديدة إلى الشام، جعل أبا عبيدة رضي الله عنهما أميرا على أحد هذه الجيوش، وأمره بالمسير إلى حمص التي كانت مدينة قديمة وشهيرة وكبيرة بالقرب من دمشق. وبعد أن وصل خالد بن الوليد إلى دمشق بأمر من سيدنا أبي بكر، قام بمحاصرتها مع جنود الإسلام. فكان أهل دمشق يصعدون على سور حصنها ويمطرون على المسلمين الحجارة والسهام، وكان المسلمون يحتمون منها بأتراس جلدية، ويطلقون إليهم السهام كلما سنحت لهم الفرصة. وطال الحصار 20 يوما دون نتيجة، وكان أهل دمشق المحاصرين في الحصن في معاناة شديدة، إذ نفدت المؤن في الحصن، ولما كانت حقولهم خارج الحصن فقد تضررت أعمالهم الزراعية أيضا، وأصبح وصول الغلال داخله متعذرا، فقلت المؤن، فذاقوا كربا وضيقا شديدين بطول الحصار. وفي اليوم 20 من حصار دمشق بلغ المسلمين أن هرقل الملك
قد جمع جندا روميا كبيرا في أجندين. فما إن سمع خالد بن الوليد هذا الخبر حتى جاء من الباب الشرقي إلى أبي عبيدة رضي الله عنهما الذي كان على باب الجابية، وأخبره الخبر مقترحا عليه رفع الحصار ولقاء جيش الروم في أجندين، فإن كتب الله لنا الفتح رجعنا هنا ثانية لحل قضية دمشق. فقال أبو عبيدة: إني أرى خلاف هذا، لأن أهل دمشق قد ضاقوا ذرعا من الحصار الذي طال 20 يوما، وقد دخل رعبنا في قلوبهم، وإننا لو رحلنا من هنا رافعين عنهم الحصار فسوف يرتاحون ويدخرون في الحصن المأكل والمشرب بكثرة، وعندما نرجع من أجنادين يكونون جاهزين لقتالنا فترة طويلة. فنزل خالد على رأي أبي عبيدة رضي الله عنهما وواصل الحصار، وأمر جميع زعماء المسلمين على مختلف أبواب الحصن أن يشدد كل واحد منهم الهجوم من جهته. فشنت الجنود الإسلامية هجمات شديدة من كل طرف كما أمرهم خالد، حتى انقضى اليوم 21 من حصار دمشق. وتحريضا للمسلمين على الاستمرار في شدة الهجمات، لم يزل خالد يقوم بالهجمات الشديدة من الباب الشرقي، حتى تضايق أهل دمشق كثيرا، وكانوا ينتظرون المدد من ملكهم هرقل. أما خالد فواصل الهجمة تلو الهجمة، وبينما هو في قتالهم إذ رأى أن الروم الذين كانوا على سور الحصن قد بدأوا فجأة في التصفيق والرقص مبتهجين، فأخذ المسلمون ينظرون إليهم في حيرة. ورأى خالد بن الوليد في ناحية نقعا مثارا فأظلمت به السماء، وصار الظلام مخيما وقت النهار أيضا. فأدرك خالد من فوره أن جيش الملك هرقل قادم لنجدة أهل دمشق. وبعد قليل أكد الجواسيس مخاوف خالد، وأخبروه أنهم قد رأوا جيشا جرارا في ناحية شعب الجبل، ولا شك أنه جيش الروم. فلم يلبث خالد أن جاء إلى أبي عبيدة رضي الله عنهما وأطلعه على الوضع، وقال: أريد أن نذهب بجنودنا كلهم لمواجهة الجيش الرومي الذي أرسله هرقل، فماذا ترى أنت؟ قال أبو عبيدة: هذا ليس برأي، لأننا لو تركنا موطننا هذا فإن أهل الحصن سيخرجون منه ويقاتلوننا، فيهاجمنا جيش هرقل من طرف، ويهاجمنا أهل دمشق من طرف آخر، فنقع بين فكي الجيشين الروميين. قال خالد: فما ترى إذن؟ قال أبو عبيدة: الرأي عندي أن تختار أحد الشجعان المغاوير وترسله مع جماعة لمواجهة العدو القادم. فجعل خالد مع ضرار بن الأزور جيشا مكونا من 500 فارس، وأرسله للتصدي لجيش الروم القادم. وفي رواية أن عدد كتيبة ضرار كانت 5000 فارس. على كل حال سار ضرار ب5000 مقاتل ناحية جيش الروم، فقال له بعض جنوده لما رأوا جيش الروم: إنه جيش كبير جدا، ونحن 5000 فقط، فالأفضل أن نعود إلى جيشنا ثم نقاتلهم معا. قال ضرار: لا تخافوا من كثرة العدو، فكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، وسوف ينصرنا الله الآن أيضا. رفاقي، إن العودة من هنا يعني الفرار من الجهاد، والله لا يحب الفرار. أتريدون أن تلطخوا شجاعة العرب وبسالتهم بوصمة حار؟ ألا من أراد منكم فليرجع، أما أنا فسوف أقاتل العدو وأرفع كلمة الإسلام.
لا رآني الله فارا مدبرا. فقال المسلمون كلهم بصوت واحد: سوف نفدي الإسلام بأرواحنا وسنفوز بالشهادة، أي أننا مستعدون للقتال. فسر ذلك ضرارا، فأمرهم بالقضاء على العدو بهجمة موحدة. ثم لم يزل ضرار والمسلمون يغيرون على جيش الروم غارات متواصلة، وأبلوا بلاء حسنا. وحمل ابن قائد الروم على ضرار وطعنه برمحه بيده اليسرى، فنزف منها الدم بشدة. وفي اللحظة التالية طعن ضرار في قلبه بالرمح وأرداه قتيلا، ودخل الرمح في صدره وانكسرت فيه سنه. ولما رأى جيش الروم رمح ضرار بدون السن انقضوا عليه وأخذوه أسيرا، إذ لم يكن بيده سلاح. ولما رأى الصحابة أنهم قد أسروا ضرارا حزنوا حزنا شديدا، وقاموا بهجمات مضادة عديدة، ولكنهم لم يستطيعوا إطلاق سراحه. ولما بلغ خالدا خبر أسر ضرار في أيدي الأعداء حزن بشدة، وجمع من رفاقه المعلومات عن جند الروم، واستشار أبا عبيدة في الهجوم عليهم. فقال أبو عبيدة: يمكنك شن الهجوم عليهم بعد تدبير حصار دمشق جيدا، ذلك أن أبا عبيدة كان قائد الجيش حينها. فدبر خالد الحصار، ثم خرج مع أصحابه في آثار العدو، وأمرهم بأن يباغتوا العدو بالهجوم بمجرد أن يروهم. وقال: إن كانوا لم يقتلوا ضرارا بعد فلعلنا نفك أسره، أما إن كانوا قد قتلوه فوالله سوف ننتقم منهم انتقاما شديدا، غير أني آمل من الله تعالى أنه لن يفجعنا في ضرار. وفيما هم في ذلك إذ رأى خالد في جيشه فارسا على متن جواد أشقر بيده رمح طويل يلمع، وكان يبدو من وضعه أنه ذو شجاعة ودهاء وحنكة قتالية. وكان يلبس ثوبا على درعه مغطيا جسده كله بما فيه الوجه، وكان يتقدم الجيش المسلم. فتمنى خالد أن يعرف من هذا الفارس، وقال: والله إنه لشجاع مغوار على ما يبدو. كان كل الجند يمشي وراء هذا الفارس، ولما اقترب جند المسلمين من العدو رأوا هذا الفارس قد انقض عليه من انقضاض الباز على العصافير، وأحدث بغارته الواحدة زلزالا في جيش العدو، فظل يقتلهم بدون هوادة ويتقدم حتى وصل إلى قلبهم. كان قد ألقى نفسه في التهلكة، فكر راجعا يشق طريقه ويقتحم في صفوف الكفار ويمزق كل من يتصدى له، حتى ظن البعض أن هذا الفارس ليس إلا خالد نفسه. وقال رافع لخالد مندهشا: من هذا الفارس؟ قال: لا أدري، وأنا الآخر أريد أن أعرف من هو. وبينما خالد واقف أمام الجيش إذ ظهر ذلك الفارس من جند الروم راجعا، وهو يقاتل عدة مقاتلين في وقت واحد، ولم يقوى أحد منهم على الصمود أمامه. فشن خالد الهجوم على الكفار وأخرج الفارس من حصارهم حتى لحق بجيش المسلمين، فقال له خالد: يا هذا، قد صببت جام غضبك على أعداء الله، فمن أنت؟ فلم يجبه الفارس، وتجهز لشن هجمة أخرى. فقال له خالد: يا عبد الله، لقد سببت القلق لي وللمسلمين جميعا، تقاتل بلا هوادة غير مبال بالعواقب، فمن أنت؟ ولما أصر عليه خالد قال: إني لم أعرض عن الجواب عصيانا لك، وإنما خجلا وحياء، لأني لست رجلا بل أنا امرأة.
كانت النساء عندها يقدمن نماذج هذه الشجاعة العظيمة. لقد أنزلتني صدمتي إلى ساحة القتال. قال خالد: من أنت؟ قالت: أنا أخت ضرار، خولة بنت الأزور. لما علمت بأسر أخي فعلت ما قد رأيت. فقال خالد: يجب أن نشن هجوما موحدا، عسى الله تعالى أن يفك أسر ضرار. قالت خولة: سوف أكون أنا أيضا في مقدمة المهاجمين. ثم قام خالد بشن غارة مكثفة زعزعت أقدام الروم فتشتتوا، وأبلى رافع في المعركة بلاء حسنا. وبينما كان المسلمون يستعدون لهجمة مكثفة أخرى، إذ جاء إليهم بعض الفرسان من جنود الكفار مسرعين يطلبون الأمان. فقال خالد: آتوهم الأمان وأتوني بهم. ثم سألهم خالد: من أنتم؟ قالوا: نحن من جنود الروم ومن أهل حمص ونريد الصلح. قال خالد: أما الصلح فسيتم بعد الوصول إلى حمص، ولا يمكن أن نعقد الصلح هنا قبل أوانه، غير أننا نعطيكم الأمان، وعندما يحكم الله بأمره ويجعلنا غالبين عندها سنتكلم معكم في حمص. وهل تعلمون شيئا عن أحد شجعاننا الذي قتل ابن زعيمكم؟ قالوا: لعلك تسألنا عن الذي كان عاري الجسد وقتل العديد من رجالنا بمن فيهم ابن زعيمنا. قال خالد: نعم، هو. قالوا: عندما أسر ذلك ووصل إلى وردان وأرسله إلى حمص في 100 من الفرسان ليوصلوه إلى الملك. ففرح خالد بسماع ذلك ودعا رافعا وقال: إنك لخبير بالطرق، فاختر جماعة من الفتيان ممن شئت واذهب بهم وأطلق سراح ضرار قبل أن يصل إلى حمص، وخذ أجرك عند الله تعالى. فاختار رافع 100 من الفتيان. وبينما كان يهم بالمسير إذ توسلت خولة إلى خالد وحصلت منه على الإذن في المسير معهم. فخرج هؤلاء جميعا إلى حمص تحت قيادة رافع لإطلاق سراح ضرار. وسار رافع على جناح السرعة، ولما وصل إلى مكان في الطريق قال لأصحابه: افرحوا، فإن جماعة الأعداء لم تتقدم هذا المكان بعد. ثم إنه أخفى جماعة من أصحابه هنالك كمينا للعدو، وبينما هم كامنون إذا بغبرة لاحت لهم في الأفق. فقال رافع للمسلمين: أيقظوا خواطركم. وكان المسلمون جاهزين في الكمين. فوصلت جماعة الروم التي كان ضرار أسيرا فيها، وهو ينشد الأبيات التالية بمنتهى الألم والحرقة: ألا بلغ قومي وخولة أنني أسير رهين موثق اليد بالقيد، وحولي علوج الشام من كل كافر متدرع، وأصبحت معهم لا أعيد ولا أبدي، فيا قلبي متهما وحزنا وحسرة، ويا دمع عيني كن معينا على خدي. فنادته خولة بصوت عال: قد أجاب الله دعاءك وجاءك المدد، أنا أختك خولة. ثم كبرت عاليا وحملت على العدو، وكبر وحمل معها المسلمون الآخرون، فتمكنوا من هذه الكتيبة وقتلوهم عن بكرة أبيهم. وخلص الله ضرارا ونال المسلمون الغنائم. وفكت خولة قيد أخيها بيدها وسلمت عليه، فأشاد ضرار بما فعلته أخته ورحب بها، ثم ركب جواده آخذا بيده قناة طويلة وشكر الله تعالى. نال المسلمون هذه الفرحة في ذلك المكان. أما في دمشق فحمل خالد على وردان حملة شعواء وألحق به هزيمة نكراء، وفر القوم فتعقبهم المسلمون والتقوا بضرار وغيره من المسلمين. وأرسلت بشرى النصر إلى أبي عبيدة، وأيقن المسلمون أن فتح دمشق وشيك الآن.
ومن ناحية أخرى كان الجيش الإسلامي رابضا بدمشق محاصرا لحصنها، إذ جاء إلى خالد بن الوليد عباد بن سعيد من بصرة وبلغه أن الروم قد جمعوا في أجندين جيشا قوامه 90,000 مقاتل. فاستشار خالد أبا عبيدة رضي الله عنهما، فقال أبو عبيدة: إن جنودنا متفرقون في أماكن مختلفة في بلاد الشام، فاكتب لهم جميعا أن يلتقوا بنا في أجندين، ونحن أيضا نسير إلى أجندين تاركين حصار دمشق. وكان خبر هزيمة وردان وتفاصيل مقتل ابنه قد بلغ هرقل، فزجره زجرا شديدا وكتب إليه: بلغني أن العرب العراة الجياع قد هزموك وقتلوا ابنك، فلم يترحم عليه المسيح ولا أنت، ولولا أنك شهير بالشجاعة والضرب لقتلتك. على كل حال لقد مضى ما مضى، وإني قد سيرت إلى أجندين جيشا قوامه 90,000 جندي، وقد جعلتك أميرا عليهم. أمر خالد رضي الله عنه جنوده بإنهاء حصار دمشق والمسير إلى أجندين، فما لبثوا أن بدأوا ينزعون الخيام ويحملون الأسباب على الجمال، وجعلوا الإبل التي عليها الغنائم والأموال والأسباب في الوراء مع جماعة النساء والأطفال، وكان باقي الجنود في الأمام. وقال خالد لأبي عبيدة: أرى أن أكون وراء الجيش مع جماعة النساء والأطفال، وتكون أنت مع باقي الجنود أمامنا. فقال أبو عبيدة: قد يكون وردان خرج بجنوده من أجنادين إلى دمشق، وقد نلتقيه في الطريق، فإن كنت أمام الجيش تصديت له وقاتلته، فالأفضل أن تبقى في مقدمة الجيش وأنا أكون في مؤخرته. قال خالد: الرأي رأيك، ولن أعمل خلاف ما اقترحت. ولما رأى أهل دمشق جيش المسلمين قد سار رافعا حصاره لها، بدأوا يقفزون ويصفقون مبتهجين. واختلفت آراؤهم في مسير جيش المسلمين، فقال بعضهم: بلغهم خبر اجتماع جيشنا العظيم في أجندين، وهم ذاهبون للحاق بجيشهم الآخر في بلادنا الشام. وقال بعضهم: لقد ضاقوا ذرعا من طول الحصار، وهم ذاهبون الآن للهجوم على مكان آخر. حتى قال بعضهم: إنهم يفرون عائدين إلى بلاد الحجاز. واجتمع أهل دمشق كلهم عند شخص يدعى بولس، ولم يكن قد واجه الصحابة من قبل، وكان موضع ثقة عند هرقل وراميا عالي الطراز، وجعله أهل دمشق أميرا عليهم، وأقنعوا بقتال المسلمين بكل نوع من الإغراء، حالفين له أنهم لن يولوا الدبر في ساحة القتال، ومن هرب منا فله أن يقتله بيده. ولما فرغوا من إعطاء العهود والمواثيق له، دخل بولس بيته وبدأ يلبس الدرع. فقالت له امرأته: أين تذهب؟ قال: لقد اختارني أهل دمشق أميرا عليهم، وإني ذاهب الآن لقتال العرب. قالت: لا تفعل هذا، بل اجلس في بيتك، فلا قبل لكم بالعرب، ولا تحاربهم بدون داع. فقد رأيت اليوم في المنام أن في يدك قوسا صدت بها العصافير في الجو، فسقطت بعضها جريحة، ولكنها قامت وطارت مرة أخرى. وبينما كنت أستغرب من ذلك إذ جاءت عديد من العقبان وانقضت عليك وعلى أصحابك ودمرتكم تدميرا. قال بولس: هل رأيتني أنا أيضا في المنام؟ قالت: نعم. وكان أحد العقبان نقرك نقرة قوية فأغمي عليك. فلما سمع بولس كلامها ضربها في وجهها وقال: قد وقر رعب العرب في قلبك،
وهو مسيطر عليك في المنام أيضا. فلا تخافي ولا تحزني، فإني سأجعل أمير العرب خادما لك، وأصحابه رعاة أغنامك وخنازيرك. ثم لم يلبث بولس أن خرج بسرعة وراء المسلمين لقتالهم في رفقة 6,000 من الفرسان و10,000 من الرجالة، وتعقب جيش المسلمين المكون من 1,000 شخص تحت قيادة أبي عبيدة، والذي كانت فيه النسوان والولدان والأموال والمواشي. فاستعد المسلمون لمواجهتهم، ووصل جيش الكفار عليهم بسرعة فائقة يتقدمهم بولس. فلم يلبث أن هجم مع 6,000 من جنوده على أبي عبيدة، وتقدم بطرس أخو بولس مع الرجالة ناحية النساء، وأسر بعضهن ورجع بهن إلى دمشق، وجلس في الطريق ينتظر أخاه. لما رأى أبو عبيدة هذه المصيبة المفاجئة قال: لقد كان خالد مصيبا في رأيه بأن يبقى هو وراء الجيش. كانت النسوة والأطفال يصرخون، فقاتل المسلمون الذين كان عددهم 1,000 جندي الكفار ببسالة. وهجم بولس على أبي عبيدة مرارا، فتصدى له بقوة، ووصل سهل إلى خالد رضي الله عنهما على صهوة جواد سريع، وأخبره الخبر. فقال خالد: إنا لله. ثم أرسل لحماية النسوان والأطفال رافعا وعبد الرحمن بن عوف بجيش قوامه 1,000 فارس، ثم سير جيشا آخر من 1,000 فارس تحت إمرة ضرار، ثم سار بنفسه مع الجنود للقاء العدو. وبينما كان أبو عبيدة يقاتل بولس، إذ جاءه مدد المسلمين من مناطق مختلفة، فشنوا على الروم المهاجمين القادمين من دمشق حملة شعواء، فأيقن الروم بالخزي والهوان، وتقدم ضرار نحو بولس كأنه شعلة. فلما رآه بولس عرفه وارتعدت فرائصه، ثم نزل من حصانه وفر، فتعقبه ضرار وأخذه حيا وأسره. في هذه المعركة بقي 100 شخص من مجموع 6,000 من الكفار، وكان سيدنا ضرار قلقا لأن السيدة خولة كانت قد أسرت. فقال له خالد: لا تجزع، لقد أسرنا منهم أناسا نستطيع أن نخلص أسرانا مقابلهم بسهولة. أخذ خالد معه 2,000 جندي، وسلم بقية الجيش لسيدنا أبي عبيدة لحماية النساء، وخرج شخصيا في البحث عن الأسيرات، فوصل سريعا إلى حيث كان العدو قد أخذ الأسيرات المسلمات، فرأى الغبار وتعجب لماذا القتال هنا، فتبين له أن بطرس أخا بولس توقف هنا بعد أسر النساء ينتظر أخاه، ثم بدأوا يتوزعون النساء. فقال بطرس عن السيدة خولة: هذه لي. فحبسوا النساء في خيمة وبدأوا يستريحون، وكانوا ينتظرون بولس أيضا. فكانت من بينهن فارسات باسلات يعرفن فنون الحرب والقتال، فاجتمعن وقالت لهن السيدة خولة: يا بنات حمير وبقية التبع، أترضين بأنفسكن أن يجعلكن كفار الروم إيماء؟ فأين شجاعتكن وبراعتكن التي نتحدث بها عنكن في أحياء العرب ومحاضر الحضر، ولا أراكن إلا بمعزل عن ذلك، وإني أرى القتل عليكن أهون من هذه المصائب. فقالت لها صحابية: والله يا خولة أصبت فيما قلت، لكننا أسيرات، وليس بأيدينا سيف ولا نملك خيلا ولا سلاحا، إذ قد أسرنا العدو بغتة. فقالت لها خولة: تعقلن، فأعمدة الخيمة متوفرة، فلنهاجم بها هؤلاء الأشقياء، فسوف ينصرنا الله، وإما أن ننتصر أو نقتل. تناولت كل واحدة عمودا من أعمدة الخيام، وألقت خولة على عاتقها عمود الخيمة وتقدمت، ثم قالت لهن: وكن كالحلقة الدائرة،
لا تتفرقن فتقتلن جميعا. ثم قدمت فقتلت أحد الكفار الروم، فذهل الروم بشجاعتهن، فقال بطرس: يا ويلكن، ما هذا؟ قالت: اليوم قررنا أن نصحح بهذه الأعمدة أدمغتكم ونحفظ شرف أسلافنا بقتلكم. فقال بطرس: أمسكوهن أحياء، وأوصى باعتقال سيدتي خولة حية، فكان حولهن 3000 من الروم، ولم تزل النساء لا يدنو إليهن أحد من الروم إلا ضربن قوائم فرسه، فإذا تنكس عن جواده بادرت النساء بالأعمدة فيقتلنه ويأخذن سلاحه، وهكذا قتلن 30 فارسا. فلما نظر بطرس إلى ذلك غضب غضبا شديدا، وترجل وهاجم النساء مع أصحابه، لكنهن اجتمعن وتماسكن وقاومن جميعا، ولم يقترب منهن أحد. ثم قال بطرس مخاطبا السيدة خولة: ارحمي نفسك فإني مكرمك، أما ترضين أن أكون أنا مولاك ويكون لك كل عقاراتي؟ فقالت له: أيها الكافر الشقي، والله لئن ظفرت بك لأقطعن رأسك بهذا الخشب، والله ما أرضى بك أن ترعى لي الغنم والإبل، فكيف أرضاك أن تكون لي كفؤا؟ فقال بطرس: اقتلوهن. كان جيشهم يستعد للهجوم مجددا، حتى وصل إلى هناك جيش المسلمين تحت قيادة خالد بن الوليد، الذي اطلع على الظروف السائدة وسر كثيرا بشجاعة النساء وتصديهن لجيش العدو، ثم أحاط بجيشه كله بالكفار وهاجم دفعة واحدة. صرخت خولة قائلة: لقد جاء النصر من الله، وقد رحمنا الله. فلما رأى بطرس المسلمين اضطرب بشدة وأراد الهروب، ورأى فارسين مسلمين قادمين إليه، وهما خالد والآخر ضرار، فرماه ضرار بسهم فكاد يسقط من فرسه، ثم رماه ضرار ثانية فقتل في الحال. قتل المسلمون عددا لا بأس به من الروم، ومن بقي منهم هربوا إلى دمشق. لما عاد خالد دعا بولس وعرض عليه الإسلام وقال: أسلم وإلا ستعامل كما عمل أخوك. سأل بولس: كيف عمل أخي؟ قال خالد: قتل. لما عرف بولس ما جرى مع أخيه قال: لا طعم للحياة الآن، فأوصلني أيضا مع أخي، فقتل هو أيضا. ثم اجتمع جيش المسلمين عند أجندين كما سبق ذكره. فهكذا تمت محاصرة دمشق للمرة الثانية. وقد ورد عن محاصرة دمشق الثانية بعد هذه الحرب أنه بعد فتح أجندين أمر خالد جيش المسلمين بالرحيل إلى دمشق. كان أهل دمشق قد اطلعوا سلفا على هزيمة جيش الروم في الأجندين، ولكن لما بلغهم أن جيش المسلمين قادم إلى دمشق قلقوا بشدة، وتحصن السكان على أطراف دمشق في القلعة، وجمعوا فيها قدرا لا بأس به من الغلال والأشياء الضرورية الأخرى، وأوصلوا إلى جدران القلعة الحجار والتروس والسهام وغيرها من العدة والعتاد لدفع الهجوم عن المحاصرين من جدران القلعة. نزل الجيش الإسلامي قرب دمشق وحاصروا القلعة. عين خالد القادة مع جيوشهم على جميع أبواب دمشق. كان توما حاكم دمشق آنذاك، فقال له زعماء دمشق وأصحاب الرأي السديد أنه لا قوة لنا لمواجهة جيش المسلمين، لذا إما أن نطلب المدد من هرقل أو أن نتصالح مع المسلمين وننقذ حياتنا بإعطائهم ما يطلبون. فقال توما برعونة واستكبار: لا أرى للعرب أي أهمية، أنا صهر هرقل الأعظم وبارع في فنون الحرب، فلن يقدر المسلمون أن يضعوا قدما في المدينة وأنا حي. وقال أيضا للزعماء عند نصيحتهم له:
وطمأنهم قائلا: هناك جيش كبير قادم قريبا من هرقل لنصرتنا. وأمر توما بشن الهجوم الشديد على المسلمين من جميع النواحي. وفي هذه الهجمات قتل عديد من المسلمين، وأصيب أبان بن سعيد أيضا بسهم مسموم. بعد إخراج السهم ربط أبان العمامة على الجرح، ولكن سرى السم في جسمه سريعا حتى سقط مغشيا عليه، وبعد هنيهة نال مرتبة الشهادة. وكان قيران أبان قد عقد على أم أبان في أثناء حرب الأجندين، وكان لون الحناء في يدها ورائحة العطر في رأسها لا تزال موجودة، أي كان الزواج حديثا. كانت أم أبان من العربيات الباسلات والسباقات في الجهاد. لما بلغها خبر استشهاد زوجها جاءت مسرعة متعثرة، ووقفت عند جثة زوجها بالصبر والثبات، ولم تنطق بكلمة تنم عن عدم الشكر. وأنشدت بعض الأبيات في فراق زوجها. صلى خالد بن الوليد صلاة الجنازة على الشهيد. بعد مراسم الدفن دخلت أم أبان خيمتها بعزم محكم وإرادة قوية. أخذت أسلحتها وكممت وجهها بثوب، ووصلت إلى باب توما حيث قتل زوجها، وكانت الحرب هناك حامية الوطيس. ظلت أم أبان تقاتل مع المسلمين بشجاعة عظيمة، وجرحت وقتلت عديدا من الروم بسهامها. استهدفت توما منتهزة فرصة، وكان في يده صليبا كبيرا مصنوعا من الذهب ومرصعا باليواقيت والجواهر الثمينة. كان توما يحث حامل الصليب الأعظم من الروم على القتال، ويدعو بالفتح والانتصار بواسطة الصليب. وما لبث أن أصابه سهم أم أبان حتى سقط الصليب من يده وأخذه المسلمون. فلما رأى توما أن الصليب وقع في أيدي المسلمين نزل إلى الأسفل مع أصحابه لاستعادة الصليب، وبدأ يقاوم المسلمين بفتح الباب. وفي هذه الأثناء بدأ الروم أيضا بشن الهجمات بشدة من فوق القلعة. عندها استهدفت أم أبان منتهزا الفرصة عين توما وأعمتها إلى الأبد. عندها اضطر توما للتقهقر مع أصحابه، فدخلوا القلعة وأغلقوا أبوابها على أنفسهم. قال أهل الشام بالنظر إلى ما تعرض له توما: لقد قلنا لك أننا لا نستطيع مواجهة العرب، لذا لابد من إيجاد طريقة للصلح معهم. فاستشاط توما غضبا وقال لأصحابه: سوف أفقأ 1000 عين للعرب مقابل عيني الواحدة. كان أهل دمشق يتوقعون قدوم جيش من حمص قوامه 20,000، ولكن جيش المسلمين عينوا كتيبة على طريق دمشق، وأوقفوا الجيش القادم من حمص. أحكم المسلمون محاصرة دمشق، وضيقوا على العدو برمي السهام والهجوم بالمنجنيق. وأيقن أهل دمشق أن المدد لن يصلهم، وبالنتيجة نشأ فيهم الجبن والضعف، وتخلوا عن مزيد من الجهد والسعي. وكانت النتيجة أن ازداد حماس المسلمين لإلصاق الهزيمة بالعدو. وقد ظن أهل دمشق بأن المسلمين لا يستطيعون أن يصمدوا أمام طول الحصار، وخاصة في أيام الشتاء، إلا أن المسلمين صمدوا أمام تغيرات الطقس. فقد عمل المسلمون على إشغال الكنائس المتروكة بالغوطة والمنازل الخالية من أهلها ليرتاح فيها المجاهدون، وفق أسلوب أسبوعي تتبادل قوات الجبهة التي على الأبواب مع قوات من الخلف. وبهذا التنظيم يستمر الحصار مهما طال الزمن. ولم يقف المسلمون عند هذا الحد، وإنما استمرت استطلاعاتهم الميدانية والهندسية لمنظومة الموانع المعادية. وتمكن خالد بن الوليد من انتخاب منطقة عبور ملائمة في هذه المنظومة يمكن من خلالها اقتحام مدينة دمشق، فوقع الاختيار على أحسن مكان يحيط بدمشق وأكثره ماء وأشده مدخلا.
كما جهز حبالا كهيئة السلاليم توضع على الجدران لتساعد على تسلق الأسوار. وقد علم خالد بن الوليد أن بطريق دمشق الذي كان قائدا لكتيبة تضم 10,000 جندي من جيش الروم قد رزق ولدا، وأن الناس بمن فيهم حراسه في وليمة، فانشغل أفراد جيش الروم بالأكل والشرب وناموا وأهملوا واجباتهم. فوصل خالد مع جماعته إلى السور بعد أن عبروا الخندق بواسطة القرب، ورموا عليه الحبال التي هي بهيئة السلالم، ثم لم يدعوا أحبولة إلا أثبتوها، فارتفع عدد كبير من المسلمين إلى السور عبر الحبال، وانحدروا إلى الداخل ووصلوا إلى الأبواب، وقطعوا سلاسل الأبواب بسيوفهم، وبذلك اقتحمت الجيوش الإسلامية دمشق. فحين فرضت كتيبة سيدنا خالد السيطرة على الباب الشرقي، طلب الروم من سيدنا أبي عبيدة فازعين الصلح الذي كان على الباب الغربي، مع أنهم كانوا قد رفضوا طلب المسلمين للصلح من قبل وأصروا على القتال، لكن سيدنا أبا عبيدة وافق على الصلح بكل سرور. ففتح الروم أبواب الحصن وقالوا للمسلمين: تعالوا بسرعة وأنقذونا من المهاجمين من هذا الباب، أي سيدنا خالد. فدخل المسلمون المدينة من كل أبوابها بصلح، ودخل سيدنا خالد من بابه مقاتلا، فالتقى بقية الأمراء الأربعة في وسط المدينة. ومع أن سيدنا خالدا كان قد فتح جزءا من دمشق بالقتال، لكن لما كان سيدنا أبو عبيدة قبل منهم الصلح، لذا قد سلم بشروط الصلح في المنطقة المفتوحة أيضا. هنا أود أن أوضح أن بعض المؤرخين يقولون إن دمشق قد فتحت في عهد سيدنا عمر، لكن هذه المعركة كانت قد بدأت في عهد سيدنا أبي بكر، وحين أرسل خبر الفتح إلى المدينة كان سيدنا أبو بكر قد توفي. هذه كانت آخر الحروب في عهد سيدنا أبي بكر رضي الله عنه. ومستقبلا سأتناول بقية الجوانب من حياة سيدنا أبي بكر إن شاء الله. الآن أود أن أذكر بعض المرحومين، وأولهم المرحوم السيد عمر أبو هرقوب الذي كان رئيس الجماعة في جنوب فلسطين، فقد توفي في 15 من أغسطس عام 2022 عن عمر يناهز 70 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم عمر أبو هرقوب قد تعرف إلى الجماعة في عام 2010 بواسطة MTA العربية، فقال عن ذلك: حين شاهدت قناة MTA أول مرة قلت لا شك أنهم صلحاء وطيبون، إذ أرى في العالم الإسلامي القتل والنهب وقطع الطرق والتنافر من ناحية، ومن ناحية أخرى أرى هذه الجماعة الأحمدية تعلم صلة الرحم وتنصح بالتهجد وتلاوة القرآن الكريم. لذا قد تأثرت جدا، وقلت في نفسي إن هذه الجماعة هي الصادقة حصرا، ويجب علينا اتباعها. ثم أيقنت بذلك بعد الاستخارة، وكنت رأيت في الرؤيا أيضا أن هذه الجماعة وحدها صادقة، وتعهدت أني سألتزم بها حتى الوفاة. كان المرحوم صبورا في كل وقت حرج، فكان يقول: سأثبت على عهد ما دمت حيا. بعد بيعته رأت زوجته في الرؤيا أن بعض الأحمديين أخذوا السيد عمر إلى بيوتهم وغسلوه وفتحوا صدره ونظفوه، ثم قالوا لي: انظري، قد أعدناه إلى أفضل حال. كان المرحوم يحب الخلافة كثيرا، وكان كثير الدعاء، ويكن للجماعة عواطف الحب والإخلاص. كان قد كرس الطابق السفلي من بيته للجماعة،
وكان أبناء الجماعة في جنوب فلسطين يجتمعون في بيته لأداء صلاة الجمعة والعيدين والاجتماعات. فقد قال ابن المرحوم: قد أوصى والدي بأن يبقى هذا الجزء من البيت وقفا للجماعة. كان الخصوم يقولون له في مرضه أنه إذا تاب عن الجماعة الأحمدية فسوف يستعيد صحته، لكن المرحوم مع ذلك كان يناقشهم حول الأحمدية، وكان شخص منهم يتكلم كثيرا ضد الجماعة ويعترض كثيرا، فناظره المرحوم وأسكته. حين اشتد المرض أدخل في وحدة العناية المشددة. في أيام المرض قال ابنه لذلك الشيخ المعارض اللدود: اترك والدي فهو خبير ولا تستطيع أن تقنعه. وقال ابنه أيضا: إن المرحوم كان قد أوصى في مرضه: لا تحزنوا على وفاتي. ثم ظل يردد قول سيدنا بلال: غدا سألقى الأحبة محمدا وصحبه. كان المرحوم محببا ذا شعبية كبيرة لدى الناس، وترك إضافة إلى زوجته 3 أبناء و4 بنات. وفق لقبول الأحمدية من ليس منهم أحمديا، ورفع درجات المرحوم وغفر له ورحمه. الذكر التالي اليوم للشيخ ناصر أحمد من متي في محافظة دار باركر، فقد توفي قبل أيام عن عمر يناهز 93 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان أول أحمدي في متي، حيث بايع في عام 1969، وكان داعية متحمسا وأحمديا شجاعا غيورا لدينه. كانت المحافظة على صلواته ال5 وإكرام الضيف والحب العظيم للخلافة من أبرز خصاله، فقد هدى الله الكثيرين بدعوته في متي ومناطق مجاورة لها. فقد بني أول مسجد في متي على أرض وهبها المرحوم، وقد ظل يواجه معارضة شرسة من عائلته وأقاربه. فحين بلغ أولاده سن الزواج مارس أقاربه الضغط الشديد على أن لا يزوجهم الأحمديين خارج العائلة، لكنه بفضل الله الخاص زوج جميع أولاده من الأحمديين رغم المعارضة الشرسة، فقاطعوه ولم يحضروا أعراسهم. اهتم المرحوم بتربية أولاده كثيرا، فعلمهم جميعا القرآن الكريم وعودهم على الصلاة، وجعل نساءه اللاتي كن هندوسيات سابقا وكن يلبسن على شاكلة الهندوس يرتدين الحجاب. سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله قال عنه ذات يوم مشيدا به: إذا خلقنا في كل مركز ناصرا واحدا فسوف ننتصر. ترك 2 و4 بنات، وبعض أولاده أيضا يخدمون الجماعة بوقف حياتهم. رفع الله درجات المرحوم. الذكر الثالث اليوم لملك سلطان أحمد معلم الوقف الجديد سابقا، فقد توفي قبل أيام عن عمر يناهز 84 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان من مواليد 1938 في قرية بكا نسوانا في محافظة جانك. كان أحمديا بالولادة. كان أول أحمدي في عائلته، ووالده السيد سجادة المعروف بشهزادة الذي ذهب إلى قاديان وبايع على يد سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه.
تلقى المرحوم الدراسة في المدرسة المتوسطة، وفي عام 1960 قدم الطلب للخدمة في الوقف الجديد فقبل، وتلقى تربية لفترة قصيرة من سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله، الذي كان يوم ذاك مسؤولا عن الوقف الجديد. ثم عين كمعلم في العام نفسه، وأرسل إلى ترباركر وأنجز أعمالا جيدة، ثم وفق لخدمة الجماعة في مناطق أخرى لباكستان أيضا، فمدة خدمته تمتد على 38 سنة، فقد أدى واجباته على أحسن ما يرام. كان مولعا بنشر الدعوة، وجراء ذلك تعرض لمحاولة القتل أيضا في عام 1968. كان الصدق والاجتماعية وإكرام الضيف وحسن المزاج من صفاته البارزة، كما كان يداوم على التهجد ويلتزم الصلاة جماعة ويكثر الدعاء، وظل يتمسك بنظام الخلافة بكل وفاء حتى الوفاة، وظل ينصح بذلك أولاده أيضا. ترك إضافة إلى زوجته 3 أبناء وابنتين، غفر الله له ورحمه ورفع درجاته. الذكر التالي اليوم للسيد محمود أحمد راجيكي من سكان قرية سعد الله بور في محافظة مندي بهاء الدين، وقد توفي قبل أيام عن عمر يناهز 86 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكان موصيا وترك خلفه ابنين وابنة واحدة، أحد ابنيه يقيم في ألمانيا والآخر في لاهور. كان المرحوم ابن الصحابي للمسيح الموعود السيد غلام أحمد راجيكي، وابن الأخ لحضرة المولوي غلام رسول راجيكي، وحفيد حضرة المولوي غوث محمد. يقول ابن المرحوم السيد مبرور: لقد وفق والدي لخدمة الجماعة في قرية سعد الله كرئيس الجماعة لمدة 37 سنة، وكان كثير الدعاء ومحبا مخلصا لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم والمسيح الموعود عليه السلام، ومحبا كبيرا للخلافة، وكان خادما شجاعا للجماعة، فقد أسر في سبيل الله 3 مرات. وإضافة إلى محافظة على صلوات الخمس، كان يتهجد طويلا على الدوام، فقد تقبل الله دعاءه فورا في مواضع كثيرة، وكان صاحب الرؤى والكشوف. وأثناء الأسر في سبيل الله كشف الله عليه في الرؤى أنه سيطلق سراحه في يوم كذا، أو سيحدث كذا في يوم كذا أو في وقت كذا، وكان يتحقق بحسب ذلك. كان يقضي أوقاته في النهار في الدعاء والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وكتب أحدهم أن المرحوم ذات يوم جاء لصلاة الفجر فوجده مصابا بالحمى الشديدة، لكنه جاء ليصلي جماعة. ومن حبه لMTA والخلافة أنه كان يجلس أمام التلفاز وقت الخطبة، رغم أن سمعه كان ضعيفا ولم يكن يفهم شيئا. لقد جاء عدد كبير من غير الأحمديين من القرى المجاورة لتقديم التعازي، وكانوا يزورونه ويحترمونه ويطلبون منه الدعاء قبل الوفاة أيضا، وكانوا يقولون لو لم يكن المرحوم أحمديا لكان له آلاف المريدين. وكتب عن قبوله الدعاء كثير من غير الأحمديين أيضا، وسجلوا أحداثا وأوردوا على ذلك أمثلة. غفر الله له ورحمه ورفع درجاته، ووفق أولاده أيضا لتقليده في الحسنات. فسوف أصلي الجنازة بعد الصلاة على كل هؤلاء المرحومين إن شاء الله. یہ سب نماز انشاءاللہ نمازوں کے بعد ان کے نماز جنازہ ادا کی جائے گی. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله